يعني هضرنا عليها في البداية. شوف، والله أعلم، أنت ربي رزقك نعمة، ربي رزقك نعمة أنه مثلا إنسان تزوج دار عرس. مانيش فاهم، حنا بكري كنا نشوفوا الزواج كي تروح العروس تكون شوية هكذا فوضى، مانيش فاهم واش كاين. درك ملي يخطب وهي فوضى كل يوم، كل يوم. او راح خطب وما عرف لا يعطي ولا ما يعطيوش، يجي للدار داير عشاء والعياط والغواث والطوموبيلات طالعه هابطة والغبار والفزغول، بالك ما يعطيوش خلاص ومرض روحو ايامات. واش هو؟ قال لك هو ود العروس، مانيش فاهم انا، طرف تاع pâtisserie تاع 25,000 هذاك الله واش هو، يجي مداير حس حس، طوموبيلات تكرا من l'agence والسراول هذيك الشوطر اللي هابطة منا ومنا ويخبطوا في رواحهم. وش وليداتي، وش راكم ديروا هيك؟ يقول لك ما يطير غير المشتاق، هذا وتمشتيق يقولوا له. ايامات قال لك داو الجريه، ما عرف جريه والله مشيه، يعني حس ما يجي يلحق العرس هذاك حتى تعود تدعي، حتى تمل خلاص تشبع. هذه الامور اللي راهي تصرى وما زالت تصرى هذا من الجهل. ربي كي تم عليك النعمة احمد ربي سبحانه، ما تقابلش ربي بالمعصية. ربي واعطاك نعمه، هذه نعمه، وفقك الحاجة نعمه، ما تقابلش ربي بالمعصية. احشم، احشم الله عز وجل، احشم من ربي سبحانه. كانوا الصحابة اللقمة، قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يرضى عن العبد يأكل الأكلة يحمد الله عليها. كان لقمة، مش كيما حنايا يحط مانيش فاهم أنا طابلة. كانوا الصحابة رضوان الله عليهم يدقوا، ماهوش يدقوا الصحابة، ما كانوش يدقوا، يعني طاس نتاع اللبن يشربوا منه بكل ويحمد في الله، اللهم لك الحمد. يعني ربي يعطيك نعمة تروح تقابلو بالمعصية، دير معصية تقابلو بالمعصية.